السلام عليكم. غادي نخدمو ان شاء الله واحد ليكزيرسيس في هاد السيونس هادي. نخدمو واحد ليكزيرسيس اللي عندنا هو كيما التالي. قالك عندي واحد لو بلون اكس زد، وعندي واحد تراجيكتوار او شي حديدة دايرة هكا، وفيها واحد لابارتيكل كتمشى. هاد لابارتيكل كدير موفمون، تمشي من ما بغات تطلع ولا تنزل غير فوق هاد الحديدة، يعني فوق هاد لاتيج. دونك قالك ديبلاسمون هنا سون فروتمون. هذه الرومارك الاولى. قالك ديتيرميني ليكواسيون دو موفمون. طبعا هاد التراجيكتوار هذا ليكواسيون تاعو هذا راه بارابول. دونك ليكواسيون تاعو لو كان يفوت من الزيرو نقولو زد تساوي اكس او كاري، ولكن ما انه درنا ترانسلاسيون سويفون زد اللي كيساوي هادي راها جوج، دونك زائد جوج. هادي هي ليكواسيون تاع هاد لا فونكسيون هادي. دونك هادي هي. دونك اول حاجه كنديروها قبل ما نبداو الخدمه تاعنا كنبغيو نعرفو الدوغري د ليبرتي شحال. دونك عندي بوان ماتيريال يعني بارتيكل راها في لو بلون. دونك حنا نقولو بوان ماتيريال اون جينيرال عندي الدوغري د ليبرتي 3، نومبر دوغري د ليبرتي تساوي 3. بما ان بارتيكل راها غير في لو بلون، دونك y نتاعها تساوي 0. هذه واحد ايكواسيون هولونوم. عندي ليكواسيون الزوجة ان زد و اكس روليين بواحد ليكواسيون اخرى، حتى هذه ايكواسيون هولونوم. هذه ايكواسيون هولونوم عاد غير نلقى فاريابل دارت فاريابل كتعني اورونوم، لانني كنقص الخدمه تاعي ما كنحتاجهمش بجوج، يكفي نعرف واحد كنعرف الاخر. دونك عندي دوز ايكواسيون اورونوم يعني كنقص جوج، تبقى لي دوغري ليبرتي هي واحد. نختار واحد الفاريابل باش نخدم، واش زاد ولا اكس. نختارو حنايا في هذه الحاله اكس. دونك كي واحد نتاعي تساوي اكس، كي واحد بوين هي اكس بوين. صافي حددت السيستم تاعي. وشنو بقالي نمشي نابليكي لو برانسيپ دو دالومبرت، وموراها غادي نديرو لو لاغرانجيان، نحدو ليكواسيون دو موفمون بلا لومبرت و بلاغرانج. دونك اول حاجه باش نحدد هادو نحدو ا اي تساوي كوا، خصني نعرف تي لينيرجي سينيتيك تساوي كوا. دونك خصني نجبد لا فيتاس. دونك عندي او ام تاعي، او ام تاع لا بارتيكل، او ام هي اكس دي لا بروجيكسيون اكس اي زائد زد كا هي اكس اي زائد زد هي اكس او كاري زائد جوج في كا. هي او ام تاعي. دونك لا فيتاس نتاع لو بوان ام هو اكس بوان في اي زائد جوج اكس في اكس بوان في كا. دونك هذا هو لا فيتاس نتاعي ديريفينا بالنسبة للوطون. دونك نمشيو لقينا لا فيتاس، دونك لقينا لينيرجي سينتيك. دونك تي تساوي واحد على جوج ام في او كاري نتاع ام. دونك في او كاري هي هادي، في او كاري تساوي اكس بوان او كاري زائد جوج اكس بوان او كاري. دونك تي نتاعي تساوي واحد على جوج ام اكس بوان او كاري نضرب هادي في هادي زائد جوج مع جوج، هادي راها أس جوج يعني ربعة، تبقى لي غير جوج ام اكس او كاري اكس بوان او كاري. نقدر نعمل باكس بوان ولكن معليش نخليوها غير هكا. دونك بقالنا هنايا نحدو لينيرجي بوتونسيال. لينيرجي بوتونسيال لا نحسبو كيو اي. دونك خصنا نحسبو كيسميتلو نحسبو لا بويسونس فيرتي. لينيرجي بوتونسيال نحدوها من بغيو نكونو في الفورماليزم لاغرانجيان. دونك لا بويسونس دي فورس اكستيريور، لا بويسونس فيرتيال تبع هي لي فورس اكستيريور سكالير لا فيتاس تاع لو بوان ام. دونك لي فورس اكستيريور هنايا عندي شنو هما؟ عندي لو بوا
زائد عندي لا رياكسيون تاع ديك لا بارتيكل. طبعا نرسمهم هنا باش يبانو. عندي لو بوان راه سويفون موان كا هاود، وعندي واحد لا رياكسيون هنايا تاع لا بارتيكل كل ما كتمشى هاد لا تيج راها هزاها، دونك عندي لا رياكسيون. دونك عندي لو بوان زائد ار نسميها لا رياكسيون تاعي. دونك نكملو الخدمة نتاعنا. نجيو هنايا لا بويسونس فيرتيال تاعي اف او تساوي بي سكالير لا فيتاس فيرتيال تاع لو بوان ام زائد ار سكالير لا فيتاس فيرتيال تاع لو بوان ام. طبعا غير واحد الملاحظة، كاين شي ناس في شي جامعات ما كيخدموش بلا بويسونس، حيت لا بويسونس راها كتساوي لو طرافاي على دي دو تي. دونك خدمت بلو طرافاي ولا خدمت بلا بويسونس راه لا ميم شوز كيف كيف. دونك نتوما شوفوا الاستاذ نتاعكم ملي كيخدم بلو طرافاي راه بحال يعني غير ضربوه في دي دو تي وكتلقاو لا بويسونس نتاعكم. راه كيف كيف كي خدمت بلو طرافاي كي خدمت بلا بويسونس لا ميم ديمارش. وكاين عاوتاني اللي كيكتبوا كيو اي، هذه كيحسبوها هي لا سوم تاع اف اي ديريفي نتاع او ام بالنسبه لكيو اي. نفس الشيء نفس الشيء هنايا كتحددها مباشره. يعني هنا عندك بي اي في هذه الحاله غادي يكون عندك لو بوا وتضربو في او ام ديريفيها بارابور كيو اي، يبقى لك هنايا اي زائد جوج اكس في اي في كا، وتكمل الحساب نتاعك. يعني كدير في او ام بالنسبه لكيو اي. كيو اي هنايا عندنا هي اكس، وكتلقى كيو اي نتاعك. حنايا كنخدموا بهذه الطريقه، ويقدر الا كان شي واحد بغى الطريقه الاخرى نقدروا نشرحوا له شي فيديو نديروا له فيه الطريقه الاخرى ان شاء الله. دونك عندي لو بوين تاعي راه سويفون موان ام جي سويفون كا موان كا سكالير. هنايا في لا فيتاس عندي كا طبعا سكالير اكس بوين اي. اتونسيون لا فيتاس فيرتيال هنايا، لا فيتاس فيرتيال نكتبو هو اكس بوين فيرتيال في اي زائد جوج اكس. اكس ما نديرلهاش فيرتيال، غير الحاجه اللي فيها الديريفي نديرلها فيرتيال. دونك اكس بوين زائد جوج اكس اكس بوين فيرتيال في كا. دونك كنلاحظ بلي كا، دونك نحسبهم وحده وحده. نحسب لا بويسونس نتاع لو بوا. دونك كنلاحظ بلي كا كتبقى غير مع هكا، كتبقى ناقص ام جي جوج اكس اكس بوين هكذا. دونك اللي كتساوي هادشي كيساوي كيو اي بوين ايطوال. دونك نلقاو هنا في هاد الحالة عندنا كي اي هي اكس وعندنا هادي هي اكس بوين. لا مازال حتى نحسبوهم التوتال، حتى نحسبو التوتال. دونك نمشيو نحسبو لو بوا نتاعنا نتاع لا رياكسيون حتى نحسبو التوتال، عاد كنقارنو. هناك السرعة تقتل. دونك نتاع لا رياكسيون عندي اغ لا رياكسيون راه هو اللي هز هاد لا بارتيكل. دونك راه سويفون واه. دونك اتونسيون وشنو عندنا هاد لا بارتيكل ملي كتمشى هنايا لا فيتاس نتاعها راه ديما راه بيربونديكولير لا رياكسيون. دونك لا فيتاس في اغ هذا غادي يعطينا زيرو في هاد الحالة طبعا، لانه حتى لو كنا في لو بلان عندنا لا بارتيكل كتمشى هكذا لا رياكسيون هو اللي هزا كيكونوا ديما بيربونديكولير. دونك البرودوي سكالير نتاعهم كييكالا زيرو. دونك انا بلا ما نصدعو راسنا نديرو الحساب ونجبدوه الفيكتور انيتير ونديرو لا بروجيكسيون كذا باينه، لان عندك الموفمون هنايا وهذه توجور بجوج راهم توجور بيربونديكولير للتراجيكتوار
دونك واحد راه باراليل مع التراجيكتوار اللي هو لا فيتاس، الاخر راه بيربونديكول. دونك بي دو ار تساوي ار لا نورم تاعو فواحد الفيكتور اي سكالير لا فيتاس. دونك هادو راهم بيربونديكولار، الوغ هادشي يمشي لزيرو. دونك كتبقى لي لا بويسونس دي فورس اكستيريور كتساوي لا بويسونس تاع لو بوا اللي كتساوي هادي ناقص ام جي جوج اكس اكس بوان اتوال، ناقص ام جي جوج اكس اكس بوان اتوال ناقص. دونك لقيت في الاخر قاع لو لا بويسونس فيرتيان تاع لي فورس اكستيريور تساوي ناقص ام جي جوج اكس اكس بوان اتوال. دونك وكنعرف عاوتاني بلي لا بويسونس فيرتيان تاع لا فورس اكستيريور هي كي اي لا سوم سور اي كي اي بوان اتوال. مادام عندي دوغري د ليبرتي هذا كيساوي واحد من واحد حتى لواحد، يعني اكواسيون وحدة اللي هي كي اكس اكس بوان اتوال. دونك نقارن هادي مع هادي اكس بوان اتوال ها هي هنا كا اكس هي ناقص جوج ام جي اكس. دونك نمشي نابليكي ليكواسيون دو لامبرت باش نجبد ليكواسيون دو موفمون. عندي ا اي تساوي كيو اي، اي تساوي واحد. دونك عندي ا اكس تساوي كيو اكس. عندي دي سيغ دي دو تي ديريفي دو تي بارابور ا اكس بوا في دو تي بارابور ا اكس تساوي ناقص جوج ام جي اكس. نحسبو هاد لو تيرم هذا، معرفتش حسبناه ولا لا هنايا، محسبناش لقينا غير الانرجي سينيتيك. دونك الانرجي سينيتيك هي عندنا طبعا تي تساوي واحد على جوج ام اكس بوان اس جوج زائد جوج ام اكس اس جوج اكس بوان اس جوج. دونك نديريفيوها في هاد الاتجاه تبقى لنا دي سيغ دي دو تي. نديريفي بالنسبة لاكس بوان تبقى لي ام اكس بوان زائد جوج مع جوج تعطيني ربعة ام اكس او كاري اكس بوان او كاري. او في هاد الحالة الا كتشوفو عندنا لينيرجي سينيتيك كتعتمد على اكس بوان وكتعتمد على اكس، كتعتمد عليهم بجوج. ناقص نديريفيو تي بالنسبة لاكس، هذا مفيش اكس يبقى لنا هذا الترم هذا تبقى ليه ناقص ربعة ام اكس اكس بوان اس جوج تساوي ناقص جوج ام جي اكس. نديريفي بالنسبة للطون عاود تعطيني ام اكس دو بوا زائد ربعة ام نديريفي الأول اكس تعطيني جوج اكس اكس بوان او كاري نديريفي عاوتاني اكس بوان او كاري تعطيني ربعة ام اكس او كاري نديريفي اكس بوان او كاري تعطيني اكس جوج بوان جوج اكس بوان ناقص ربعة ام اكس اكس بوان او كاري تساوي ناقص جوج ام جي اكس. كما كتلاحظوا هاد ليكواسيون مخربقه بزاف، وهذه هي طبعا ليكواسيون تاع لو موفمون خارجه دايره هكا. دونك نعمل بالحوايج اللي فيهم اكس دو بوان عندي ونقسم على ام كلشي على ام. دونك ام مشات منا مشات منا مشات منا مشات منا مشات، تبقى لي اكس دو بوان كاينه هنايا تبقى هنا واحد. عندي هنايا عاوتاني اكس دو بوان زائد تمنية جوج في ربعة اكس او كاري اكس بوان اكس او كاري اكس بوان عندي هنايا اكس بوان ناقص زائد تمنية عاوتاني اكس بوان أس تلاتة ناقص ربعة اكس بوان او كاري تساوي جوج ناقص جوج ام جي اكس. دونك هذه هي ليكواسيون تاع الموفمون تاعي. الوغ لا ميم شوز الا بغينا نديروها بليكواسيون دو لاغرانج غادي تكون نفس الشيء. عندنا لينيرجي بوتونسيال اللي بقاتنا نحدوها، لينيرجي سينيتيك هي عندنا.
دونك لينيرجي بوتونسيال عندنا هنايا بوان ماتيريال، دونك هي او ام سكالير ام جي. دونك عندي ام جي طبعا ناقص ام جي سكالير او ام ناقص ام جي راها سويفون موان كا، مع الناقص تولي زائد كا سكالير او ام هي اكس اي زائد اكس او كاري زائد جوج في كا. دونك يبقى لي غير هاد لو تيرم هذا اللي هو ام جي اكس او كاري زائد ام جي زائد جوج ام جي. دونك هادي تقدر تعتبرها بحال كونستانت. دونك وجد لاغرانجيان نتاعك هو تي واحد على جوج ام اكس بوان او كاري زائد جوج ام اكس او كاري اكس بوان او كاري ناقص ام جي اكس او كاري ناقص جوج ام جي. هادي طبعا كتعتبري بحال كونستانت، من الديريفي هاد الترم مشى ديما. دونك ليكواسيون تاع اولير دو لاغرانج هي هادي، تساوي زيرو بما انني عندي اي تساوي واحد ان تساوي واحد دوغري دو ليبرتي اي تساوي واحد. دونك عندي دي سيغ دي دو تي ديريفي دو لاغرانج بارابور ا اكس بوان ناقص ديريفي دو لاغرانج بارابور ا اكس ايكال زيرو. دونك نديريفيو بالنسبة هنايا اكس بوان تبقى لي ام اكس بوان دي سيغ دي دو تي نخليوها على برا. نديريفي هادي بالنسبة لاكس بوان تبقى لي زائد ربعة ام اكس او كاري اكس بوان ناقص نديريفي هادي بالنسبة لاكس بوان ما فيهاش، هادي بالنسبة لاكس بوان ما فيها. دونك سالينا الترم الاول ناقص ديريفي بارابور اكس، هادي ما فيهاش اكس هادي فيها اكس يعني تعطي ناقص ربعة ام اكس اكس بوان او جوج. نديريفي عاوتاني هادي بالنسبة لاكس تعطيني ناقص جوج ام جي اكس هادشي يساوي زيرو. دونك نديريفي بالنسبة لو طون تعطيني ام اكس دو بوان زائد ربعة ام نديريفي اكس الاول تعطيني جوج اكس اكس بوان مع اكس بوان تولي او كاري زائد نديريفي عاوتاني اكس بوان تعطيني ربعة ام اكس او كاري اكس دوبل بوان. دونك هنايا درت شي ايرور من ديريفيت هنايا جبت اكس دو بوان من ديريفيت هنا. دونك هادي غير اكس بوان ماشي اكس دو بوان هي اكس بوان هادي. دونك هادي تمشي هادي هنا تبقى هي اكس بوان هادي هي اكس بوان او كاري. هكذا دونك غادي هنايا تبان ليكواسيون الفري. هنا راني درت شي ايرور في الكالكين تاع الديريفي. دونك هنايا لقينا هادي واه ديريفيناها ناقص ربعة ام اكس اكس بوان او كاري ناقص جوج ام جي اكس هادشي يساوي زيرو. طبعا هنا نقسمو قلنا على ام تبقانا اكس دو بوان زائد تمنية اكس اكس بوان او كاري زائد ربعة اكس او كاري اكس دو بوان ناقص ربعة اكس اكس بوان او كاري ناقص جوج ام جي ام اختزلناها ام اكس تساوي زيرو. دونك نعمل بهاد اكس دو بوان عامل لي واحد زائد ربعة اكس او كاري ناقص عاوتاني نعمل بهاد اكس زائد ربعة نعمل باكس دو اكس بوان او كاري زائد ربعة اكس بوان او كاري عامل لي جوج اكس. لا هادي تجمع هادي عندي هنا تمنية اكس بوان او كاري عندي ناقص ربعة اكس او كاري تعطيني ربعة اكس بوان او كاري ناقص جوج جي اكس تساوي زيرو. صافي هذه هي ليكواسيون تاع الموفمون تاعي. دونك نتمنى كانت الامور واضحه. شكرا حتى الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو فيه الفورماليزم تاع هاميلتون ونزيدو شي اكزرسيس في هادشي تاع لاغرانج. ميرسي بوكو.